Alors شوفوا هنايا كيفاش بهادو les attache serviettes كيفاش خدمت بهم les chiffres، حتى من الحروف نقدر، les lettres يعني نقدر نخدم بهم du moment وين هما شغل جايين flexibles، تقدري تتحكمي فيهم. هنايا بعد ما خدمنا هاد les lettres و les chiffres، هنا انا déjà مقبل كنت مقبل خدمت هكذا حروف. كان عندي هذا، شوف كنت نقول لكم عندي boîte تاع العراس نخبيهم، eh ben كيف كيف خدمت باطا تاع عرس، حلوة تاع الحلوه. Donc دوكا الفكرة الثانية راح نسحق تول هكا، قطعتو قطعو كيما تحبوا، مستطيل ولا carré. هي l'idée c'est باش نديرو un nœud، باش نديرو شغل un nœud papillon. او كيف كيف هاد les attaches تانيك راح نسحقهم. راني خديت ثلاثة دوك طوال، حاولت نقطعهم قيس الاخرين باش يخرجوا لي كيف كيف. Donc واش راح ندير؟ رايحة نحكم سيبك هادي، voilà، نحكم le nœud، le tulle تاعي هكا فقط، وندير هذا l'attache serviette و نغلق و ça me fait le nœud هذا هكذا le nœud تاعي. انا كنت حباتو ما كبير بزاف ما صغير بزاف، donc من بعد كي نكملهم كامل ناجوستيهم باش يجوني كامل كيف كيف. Donc انا راح نخدم كامل les nœuds اللي نسحقهم ونعاود نولي لكم. اذا هنا هاني خدمت 4 les nœuds كبار ودرت 3 صغار. هاد 3 صغار راح يكونوا هما نقاطي تاع الحروف تاع اسمها، كيما la lettre I ولا في happy birthday عندنا تاني I، donc نديرهم هما comme des points. يعني قلت لكم هاد les attaches serviettes انا هكاني نخدم والافكار راهم يجوني، يعني تخدمي بهم بزاف اشياء يساعدو، c'est économique. يعني ديري la décoration تاعك، ديري شوفوا قلنا ديري la décoration تاعك، en plus de ça ما تقاملكش بزاف. Donc هكا عندي زوج منهم الصغار هامليك. هنا انا درتهم في هاد le carrosse هذا تاع les sucettes. هادو الكبار دوك نديرهم الفوقه، هذه خاصة بتاع les bonbons بتاع les marshmallows، وتبقى تاع les pop cakes. Donc à la fin كامل هاد la décoration ان شاء الله هنا l'anniversaire نوري لكم كلش. هذا بالنسبة les ballons اللي كنت ديكوريت بهم، يعني الدخلة تاع الباب تاع الصالون وين درت l'anniversaire، وين درت الديكور تاعي. هذا عادي جدا، نبوله يعني، تحكموا تنفخوها مليح، تحكموا le tulle، un tulle يكون assez large. وهادو على حسب واش عندكم، كان عندهم les fleurs هادوك تاع بلاستيك، نتوما واش تحبوا. انا كنت صبت هاد les élastiques تاع البنات كانوا عجبوني، donc درت بيهم. هذه تاني فكرة عجبتني بزاف par rapport les ballons.